ايه الاخبار يا شباب؟ اضطريت اسيب الساحل لاجل اليونان. دادي ساد ان في بيزنس مهم جدا وجانا سي هو في ايه بالظبط. طبعا بعد ما جيت لقيت ان الحوار كله عباره عن بيزنس مش هيزيد ارباحه عن 20 مليون دولار. انا مش فاهم، يعني دادي بيكلمني في حاجات بتجيب شويه فلوس قليله. المشكله اني اضطريت اخد البرايفت جيت واجي بيها لحد اليونان. يا الله، مش مشكله بقى، هاخد لي اجازه يومين وارجع على الساحل تاني. باي يا شباب.